الجميع كان مترقبا هناك في السعودية من أرضية ميدان من لم يحالفه الحظ في الحضور القمة التي سيحتضنها ملعب ملك الفهد. بالطبع لن يفوت مشاهدة الكلاسيكو السوبر حتى لو خلف شاشات التلفزيون الذي ستجمع ريال مدريد بغريمه برشلونة في كأس السوبر الإسباني. برشلونة بدأ مباراة القمة وكأنه يتذكر شيئا من ماضيه، تيكي تاكا التي لعبها إنيستا وميسي وتشافي، والآن ها هو يسجدها تشافي كمدرب وطبقها بيدري ومن معه كلاعبين لتبقى المقولة راسخة: من تعلم في لاماسيا تعلم كيف يلعب كرة القدم من أجل إمتاع الجمهور وليس من أجل لعب كرة القدم. ريال مدريد بدأ تائها داخل المستطيل الأخضر وخارجه كان أنشيلوتي يمني النفس لو أن كاسيميرو حاضرا لإيقاف إعصار التيكي تاكا. قبل ربع ساعة من تعديل الأوراق من طرف أنشيلوتي جاءت الصدمة من هناك، وخلال كرة مدروسة من برشلونة جافي يسجل الهدف الأول لبرشلونة ويؤكد أن كورتوا ليس بخير منذ كأس العالم. ريال مدريد حاول الرد على هدف برشلونة لكن ترك خلفه مساحات استغلها ليفاندوسكي ومن معه ليؤكد أن برشلونة استفاق من الغيبوبة التي دخل فيها كورتوا منذ كأس العالم، لأنه كان من الصعب أن يقبل هدفان خلال 45 دقيقة فقط. في الشوط الثاني وكأن برشلونة جاء للسعودية من أجل لعب حصة تدريبية ضد ريال مدريد. ربما هذه المقولة قاسية بحق فريق جميع إحصائياته تقول إنه من النادر أن يخسر في مباراة نهائية. عشاق ريال مدريد كانوا ينتظرون كلمة واحدة فقط يحبون سماعها، بل أصبحت شفرة صبر بالنسبة لهم: الريمونتادا. وما كان ينتظره جمهور ريال مدريد أتى، لكن في الجهة المعاكسة بيدري يسجل ليخبرهم أن اليوم يوم برشلونة، وبعدها استفاق مدريد وسجل كريم بنزيما هدف، لكنه لم يكن كافيا من نزع فرحة من كل برشلوني.